أقصد يا رب لكلماتي واسمع صراخي، اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي، لأني إليك أصلي. يا رب بالغداة تسمع صوتي، بالغداة أقف أمامك وتراني، لأنك إله لا تشاء الإثم، ولا يساكنك من يصنع الشر، ولا يثبت مخالف الناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم، وتهلك كل الناطقين بالكذب، رجل الدماء والغاش يرسله الرم. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي، سهل أمامي طريقك، لأن ليس في أفواههم صدق، باطل هو قلبهم، حنجرتهم قبر مفتوح، وبألسنتهم قد غشوا. فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم، وككثرت نفاقهم أستأصلهم، لأنهم قد أغضبوك يا رب، وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد، يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك، لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترس المسرة كللتنا. ولا تؤدبني بسخطك، ارحمني يا رب فإني ضعيف، اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت، ونفسي قد انزعجت جدا، وأنت يا رب فإلى متى؟ عد ونجي نفسي وأحيني من أجل رحمتك، لأنه ليس في الموت من يذكره، ولا في الجحيم من يعترف لك. تعبت في تنهدي، أعوم كل ليلة سريري، وبدموعي أبل فراشي، تعكرت من الغضب عيناي، شاخته من سائر أعدائي. ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإثم، لأن الرب قد سمع صوت بكائي، الرب سمع تضرعي، الرب لصلاتي قبل.
فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي، وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا. ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها، لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات. من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما، لأني أرى السماوات أعمال يديك، القمر والنجوم أنت أسستها، من هو الإنسان حتى تذكره، أو ابن الإنسان حتى تفتقده؟ أنقذته قليلا عن الملائكة، بالمجد والكرامة توجته، وعلى أعمال يديك أقمته. كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم، وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع الشفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعات أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى
تصرف وجهك عني. إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأرتل لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل في جبل قدسك؟ السارك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه، الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه، فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب، الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء، الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى الآباد. هللويا. احفظني يا رب فإني عليك توكلت، قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي. أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه، وصنع فيهم كل مشيئاته. كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر، لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي. الرب هو نصيب ميراثي وكأسي، أنت الذي ترد إلي ميراثي. حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة، وإن ميراثي لثابت لي. أبارك الرب الذي أفهمني، وأيضا إلى الليل تنذرني كليتاي. تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين، لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع. من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني،
وأيضا جسدي يسكن على الرجاء، لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا. قد عرفتني سبل الحياة، تملأني فرحا مع وجهك، البهجة في يمينك إلى الانقضاء. بمجد الله، والفلك يخبر بعمل يديه، يوم إلى يوم يبدي قولا، وليل إلى ليل يظهر علما. لا قول ولا كلام، لا تسمع أصواتهم في كل الأرض. خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم، جعل في الشمس مظلته وهي مثل العريس الخارج من خدره، يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه. من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يرد النفوس، شهادة الرب صادقة تعلم الأطفال، فرائض الرب مستقيمة تفرح القلب، وصية الرب مضيئة تنير العينين عن بعد، خشية الرب زكية دائمة إلى أبد الأبد. أحكام الرب أحكام حق وعادلة معان، شهوة قلب مختارة أفضل من الذهب والحجار الكثير الثمن، وأحلى من العسل والشهد. عبدك يحفظها وفي حفظها ثواب عظيم. الهفوات من يشعر بها من الخطايا المستترة، يا رب طهرني، ومن الغرباء أحفظ عبدك حتى لا يتسلطوا علي، فحينئذ أكون بلا عيب وأتنقى من خطية عظيمة، وتكون جميع أقوال فمي وفكر قلبي مرضية أمامك في كل حين. يا رب أنت معيني ومخلصي. هللويا. إليك يا رب رفعت نفسي، يا إلهي عليك توكلت، فلا تخزني إلى الأبد ولا تشمت بأعدائي،
لأن جميع الذين ينتظرونك لا يخزون، ليخزى الذين يصنعون الإثم باطلا. اظهر لي يا رب طرقك وعلمني سبلك، اهدني إلى عدلك وعلمني، لأنك أنت هو الله مخلصي وإياك انتظرت النهار كله. اذكر يا رب رأفاتك ومراحمك لأنها ثابتة منذ الأزل. خطايا شبابي وجهلاتي لا تذكر، كرحمتك اذكرني أنت من أجلي صلاحك يا رب. الرب صالح ومستقيم، لذلك يرشد الذين يخطئون في الطريق، يهدي الودعاء في الحكم، يعلم الودعاء طرقه. جميع طرق الرب رحمة وحق لحافظ عهده وشهاداته. من أجل اسمك يا رب اغفر لي خطيئتي لأنها كثيرة. من هو الإنسان الخائف الرب يرشده في الطريق التي ارتضاها؟ نفسه في الخيرات تثبت ونسله يرث الأرض. الرب عز لخائفيه، واسم الرب لأتقيائه، ولهم يعلن عهده. عيناي تنظران إلى الرب في كل حين، لأنه يكتسب من الفخ رجلي. انظر إلي وارحمني، لأني ابن وحيد وفقير أنا. أحزان قلبي قد كسرت، أخرجني من شدائدي. انظر إلى ذلي وتعبي واغفر لي جميع خطاياي. انظر إلى أعدائي فإنهم قد قصروا وأبغضوني ظلما. احفظ نفسي ونجني، لا أخزى لأني عليك توكلت. الذين لشر فيهم والمستقيمون لصقوا بي، لأني انتظرتك يا رب. يا الله انقذ إسرائيل من جميع شدائدي. هللويا. الرب نوري وخلاصي ممن أخاف، الرب حصن حياتي ممن أجزع. عندما يقترب الأشرار مني ليأكلوا لحمي، مضايقي وأعدائي عصروا وسقطوا. إن يحاربني جيش فلن يخاف قلبي، وإن قام علي قتال ففي هذا أنا أطمئن. واحدة
سألت من الرب وإياها ألتمس أن أسكن في بيت الرب كل أيام حياتي لكي أنظر نعيم الرب وأتفرس في هيكله المقدس لأنه أخفاني في خيمته في يوم شدتي سترني بستر مظلته وعلى صخرة رفعني والآن هو ذا قد رفع رأسي على أعدائي طفت وذبحت في مظلتي ذبيحة التهليل أسبح وأرتل للرب استمع يا رب صوتي الذي به دعوتك ارحمني واستجب لي فإنه لك قال قلبي طلبت وجهك ووجهك يا رب ألتمس لا تحجب وجهك عني ولا تنبذ بغضب عن عبدك قل لي معينا لا تخزني ولا ترفضني يا الله مخلصي فإن أبي وأمي قد تركاني وأما الرب فقبلني علمني يا رب طريقك واهدني في سبيل مستقيم من أجل أعدائي لا تسلمني إلى أيدي مضايقي لأنه قد قام علي شهود زور وكذبوا علي ظلمان وأنا أؤمن إني أعاين خيرات الرب في أرض الأحياء انتظر الرب تقوى وليتشدد قلبك وانتظر الرب لأن نفسي عطشت إليك يشتاق إليك جسدي في أرض مقفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك لأن رحمتك أفضل من الحياة شفتاي تسبحانك لذلك أباركك في حياتي وبإسمك أرفع يدي فتشبع نفسي كما من شحم ودسم بشفاه الابتهاج نبارك اسمك يا رب كنت أذكرك على فراشي وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك لأنك صرت لي عونا وبذل جناحيك أبتهج
التحقت نفسي وراءك ويمينك عضلتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون إلى أسافل الأرض ويدفعون إلى يد السيف ويكونون أنصبة للثعالب. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد. هللويا. يتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، لتعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصك. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب كلها لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا. الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله. فلتخشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني ليغزى وليخجل طالبو نفسي، وليرتدوا إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهج ويفرح بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محبو خلاصك. فليتعظم الرام، وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني. أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. هللويا. سبحوا الرب أيها الفتيان، سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد، من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب. الرب عال على كل الأمم، فوق السماوات مجده، من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي، الناظر إلى المتواضعين في السماء
وعلى الأرض، المقيم المسكين من التراب، الرافع البائس من المزبلة، لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحا. هللويا. يا رب اسمع صلاتي، أنصت إلى طلبتي بحقك، استجب لي بعدلك، ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك، فإنه لن يتزكى قدامك كل حي، لأن العدو قد اضطهد نفسي وأذل في الأرض حياتي، أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ ظهري، اضطجر في روحي، اضطربت في قلبي، تذكرت الأيام الأولى ولهكت في كل أعمالي وفي صنائع يديك كنت أتأمل، بسطت إليك يدي، صارت نفسي لك مثل أرض بلا ماء. استجب لي يا رب عاجلا، فقد فنيت روحي، لا تحجب وجهك عني، فأشابه الهابطين في الجبة، فلا سمع في الغدوات رحمتك، فإني عليك توكلت. عرفني يا رب الطريق التي أسلك فيها، لأني إليك رفعت نفسي. أنقذني من أعدائي يا رب، فإني لجأت إليك، علمني أن أصنع مشيئتك، لأنك أنت هو إلهي، روحك القدوس فليهدني إلى الاستقامة من أجل اسمك يا رب، تحييني بحقك، تخرج من الشدة نفسي، وبرحمتك تستأصد أعدائي، وتهلك جميع مضايق نفسي، لأني أنا هو عبدك أنا. اطلبوا لكي يرحمنا الله ويترأف علينا ويسمعنا ويعيننا ويقبل سؤالات وطلبات قديسيه منهم بالصلاح عنا في كل حين، ويغفر لنا خطايانا. اطلبوا عن سلام الواحد الوحيد المقدسة الجامع الرسولية الكنيسة وخلاص الله في الشعوب
والطمأنينة بكل موضع، ويغفر لنا خطايانا. اطلبوا عن آبائنا وإخواتنا المرضى بكل الأمراض في هذا الموضع وكل مكان، لكي ينعم لنا الرب إلهنا وإياهم بالعافية والشفاء، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا عن آبائنا وإخواتنا المسافرين والذين أضمروا السفر بكل مكان، ليسهل طرقهم جميعا إن كانوا في البحار والأنهار أو الينابيع أو الطرق المسلوكة، والذين جعلوا سفرهم بكل نوع لكي يرشدوا من رب إلهنا ويردهم إلى مساكنهم بسلام، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا عن أهوية السماء وثمرات الأرض وكل الأشجار والكروم وكل شجرة مثمرة في جميع مسكونة، لكي يباركها الرب إلهنا ويكملها بسلام، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا لكي يعطينا الله رحمتان ورأفتان أمام السلاطين الأعزاء، ويعطف قلوب المتولين علينا بالصلاة في كل حين، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا عن آبائنا وإخوتنا الذين رقدوا وتنيحوا في الإيمان بالمسيح منذ البات، آبائنا البطاركة وآبائنا المطارنة وآبائنا الأساقفة وآبائنا القمامسة وآبائنا القصوص وإخوتنا الشمامسة وآبائنا الرهبان وإخوتنا العلمانيين، وعن كل الذين تنيحوا من المسيحيين، لكي ينيح الرب إلهنا نفوسهم أجمعين، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا عن المهتمين بالصعائد والقرابين والخمر والزيت والبخور والسطور وكتب القراءة وكل أوان المسبح، لكي يعوضوا من رب إلهنا عن أتعابهم في أورشليم السمائية، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا عن موعظي شعبنا لكي يباركهم الرب ويفتح عيون قلوبهم ويثبتهم على الإيمان الأرثوذكسي إلى النفس الأخير، ويغفر لنا خطايانا. صلوا وأطلبوا عن هذا المسكن وكل مساكن وأديرة الشعوب الأرثوذكسيين في البراري والشيوخ السكان فيها، وعن طمأنينة كل العالم معان، لكي يحفظنا الرب إلهنا وإياهم من كل سوء ومن كل شر، ويغفر لنا خطايانا.
خطايانا. صلوا واطلبوا عن حياة وقيام أبينا المكرم رئيس الأساقفاء الأب البطريرك الأنبات ودروس الثاني، وكذلك شريكه في الخدمة الرسولية أبينا الأسقف المكرم الأنبا غبريال، لكي يحفظ الرب لنا حياتهم ويثبتهم على كرسيهم سنين عديدة وأزمنة سالمة هادئة مديدة، ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن آبائنا المطارنة والأساقف الأرثوذكسيين بكل مكان، والقمامسة والقصوص والشمامسة وكل طغمات الكنيسة، لكي يحفظهم المسيح إلهنا ويقويهم ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن اجتماعنا هذا وكل اجتماع الشعوب الأرثوذكسيين، لكي يباركهم الرب إلهنا ويكملهم بسلام ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن تدبير البيع المقدسة وكل رتب الكهنوت، لكي يباركهم الرب إلهنا ويقويهم ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن كل نفس لها تعب في الكنيسة المقدسة ومع الشعب الأرثوذكسي، لكي يضع الرب إلهنا معهم رحمتان ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن محب المسيح الأراخن الذين أمرونا أن نذكرهم بأسماءهم، لكي يباركهم الرب إلهنا ويذكرهم بالرحمة ويعطيهم النعمة أمام السلاطين الأعزاء، ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن المساكين والفلاحين والضعفاء وعن كل نفس متضايقة كل نوع، لكي يتراءف علينا الرب إلهنا وإياهم ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن كل المتضايقين الذين في السجون وفي المطابق والذين في الناف أو في السبي والمربوطين من جهة رباطات الشياطين، لكي يعطيكم الرب إلهنا من متاعبهم ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلب عن كل النفوس المجتمعة معنا اليوم في هذا الموضع يطلبون الرحمة لنفوسهم، لكي تدركنا مراحم الرب إلهنا وإياهم ويغفر لنا خطايانا.
صلوا واطلبوا عن الذين أوصونا أن نذكرهم كل واحد باسمه لكي يذكروا من رب إلهنا بالصلاة في كل حين ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن صعود مياه الأنهار في هذه السنة لكي يباركها المسيح إلهنا ويسعدها كمقدارها ويفرح وجه الأرض بالنيل ويعوننا نحن البشر ويعطي النجاة لشعبه والماشية ويرفع عن العالم الموت والغلاء والوباء والفناء والسبي وسيف الأعداء ويجعل الهدوء والسلام والطمأنينة في البيع المقدسة ويرفع شأن المسيحيين في كل مكان وفي كل المسكونة إلى النفس الأخير ويغفر لنا خطايانا. صلوا واطلبوا عن هذه البصخة المقدسة التي لمخلصنا الصالح لكي يكملها لنا بسلام ويرينا بهجة قيامته المقدسة ونحن جميعا سالمين ويغفر لنا خطايانا. نسأل ونتضرع إليك أيها السيد الله الآب ضابط الكون والابن الوحيد القدوس خالق الكل ومدبرهم والروح القدس المحيي الثالوث المقدس الذي تكسو له كل ركبة ما في السماوات وما في الأرض نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا من أجل السلام العالية وتآلف سائر البيع التي في العالم والأديرة والمجامع المقدسة والسكان فيها والقيام بأحوالها يا الله تحنن على خليقتك ونجها من كل سوء نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من بقدرته دبر حياة الإنسان قبل خلقته وصنع له الموجودات بحكمته وزين السماء بالنجوم والأرض بالنباتات والأشجار والقروم والأودية بالعشب والزهري أنت الآن يا ملكنا اقبلت الباط عبيدك الواقفين بين يديك القائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا الله العظيم القدوس الذي خلق الإنسان على صورته ومثاله وجعل فيه نفسا حيا عاقلة ناطقة ارحم يا رب قبلتك التي خلقتها وتحنن عليها وأرسل علينا رحمتك من علو قدسك ومسكنك المستعين
نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، يا من خلصت عبدك نوح ونجيته من الطوفان، هو وبني ونساءهم وأيضا الحيوانات الطاهرة والغير الطاهرة، لأجل تجديد الأرض مرة أخرى. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، أيها الباري رازق الكل، نجي شعبك من طوفان بحر العالم الزائل، وارفع عنهم كل مكروه وكل الحيوانات أيضا وسائر الطيور، أعطيها قوتها لأنك تعطي للدواب رزقا ولفراخ الغربان قوتا. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، يا من ضيف عند إبراهيم رئيس الآباء واتك على مائدته وبارك في زرعه، أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبة عبيدك وكهنتك الواقفين بين يديك، وترأف على العالم وخلص شعبك من كل شدة وحل فيهم وسير بينهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، نطلب إليك يا رب لكي تحرسنا من جميع الشرور، وترأف على خليقتك وجميع شعبك، لأن أعين الكل تترجاك، وأعطيهم طعامهم في حينه، يا مغذي كل ذي جسد، يا عونا من لا عونا له، يا رجاء من لا رجاء له. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، أيها الناظر إلى المتواضعين بعين عنايتك التي لا تغفل، وخلصت يوسف من امرأة سيده وجعلته ملكا على مصر وأحوالها، وأجزيت عليه أيام الشدة، فأتي إليه إخوته وأبوه يعقوب وسجدوا بين يديه، وأخذوا منه حنطة لقوت بنيهم ومواشيهم. نحن الجميع أيضا نخضع لك برؤوسنا ونسجد بين يديك ونشكرك يا خالقنا ورازقنا على هذا الحال وفي كل حال ومن أجل سائر الأحوال، ونجنا يا الله من كل شدة. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، أيها الإله كلمة الآب الفاعل في الناموس والأنبياء والعهد القديم ومكملهم، خلص شعبك من كل ضيقة ودبر حياتهم كحسب إرادتك الصالحة، وارفع عنا كل القحط والبلية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، يا من قبلت طلبة
إلي تثبيتي عندما أمطرت السماوات وأنبتت الأرض وباركت في كيلة الدقيق وقست الزيت في بيت الأرملة اقبلت طلبت شعبك بصلوات قديسيك وأنبيائك الأطهار نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا الله ترأف على العالم بعين الرحمة والرأفة وبارك في كل غلاتهم ومخازنهم وفي القليل الذي عندهم واصعد مياه الأنهار كمقدارها وهب اعتدالا للأهوياء ونيل مصر باركوا في هذا العام وكل عام وفرح وجه الأرض وعلنا نحن البشر نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من قبلت توبة أهل نينوى عندما صام الجميع وقبلت إليك اعترافا لص على الصليب هكذا نحن جعلنا مستحقين لرضاك وتحننك لندعوك قائلين اذكرنا يا رب إذا جئنا في ملكوتك واقبل توبة عبيدك وصومهم وصلواتهم وقرابينهم المرفوعة على مذابحك المقدسة بخورا طيبا وارحمهم نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أيها المدبر القوي المؤدب الشافي طبيب الأرواح والأجساد الذي امتحن عبده أيوب وشفى من بلايا ورد عليه ما فقد منه أزيد مما كان ارحم شعبك وخلصه من جميع البلايا والمحن والتجارب والشدائد يا ناصر جميع المتوكلين عليك نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا يسوع أيها المسيح إلهنا كلمة الآب الذي عاهد تلاميذه الأطهار وغسل أقدامهم واجعلهم رؤساء المؤمنين ومنارا للدين وأشبع بهم النفوس الجائعة وعلمهم الصلاة قائلين أبانا الذي في السماوات لا تدخلنا التجارب لكن نجينا من الشرير نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا يسوع يا صانع العجائب والمعجزات ومن أشبع الألوف من الخمس خبزات وأقام الأموات وبارك في العرس بقانا الجليل الآن أيها السيد بارك لعبيدك في خبزهم وزيتهم وزرعهم ونخلهم ومتاجرهم وصنائعهم ومباشراتهم نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يسوع يا رب
ظل شعبك وحوط بهم من كل ناحية بإشارة صليبك المحيي وإرفع شأن المسيحيين في المسكونة كلها وحنن عليهم قلوب المتولين عليهم وعطف قلوبهم على إخواتنا المساكين بالإحسان وابعد عنهم كل مكروه نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يسوع يا رب يا من ترك لنا عدو القدوس جسده ودمه حاضرا عندنا كل يوم على المسبح خبزان وخمرا بحلول روح قدسي وأوصانا قائلا اصنعوا لذكري نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أيها المسيح إلهنا ارحم شعبك وخليفة رسلك وأعطي بركة لثمرات الأرض وابهك قلب الإنسان بكثرة ثمرات القمح والخمر والزيت نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أيها المولود من الآب الذي تجسد من البكر العذراء البتول مريم في آخر الأيام الذي قال لتلاميذه القديسين امضوا وتلمزوا كل الأمم وعمدوهم وعلموهم جميع ما أوصيتكم به هو ذا أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء العالم كن أيضا مع شعبك الصارخين إليك قائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا غافر الخطايا ومانح العطايا اغفر خطايا شعبك وطهرهم من كل دناس واغسلهم من كل غش وابعد عنهم اليمين الحانسة وكل حسد وكل نميمة وانزع من قلوبهم الفكر الرديء والوسواس وكل الشكوك والكبرياء وكل قساوة وتكبر نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أنت يا سور خلاصنا يا والدة الإله الحصن المنيع الغير الواقع إليك نسأل مشورة المعاندين لنا أبطلين وحزن عبيدك إلى فرح ردي ولمدينة نصوني وعن الملوك الأرثوذكسيين حاربي وعن سلامة العالم والبيع اشفعي نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يسوع يا إله الرحمة والرافة ورب كل عزاء لا تسخط علينا ولا تؤاخذنا بسوء أعمالنا
ولا بكثرة خطايانا، ولا تغضب علينا، ولا يدوم غضبك إلى الأبد. أنصت يا إله يعقوب، وانظر يا إله عوننا، وارفع عن العالم الموت والغلاء والوباء والجلاء وسيف الأعداء والزلازل والأهوال وكل أمر مخيف. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من حفظنا تحت اليد العالية المقدسة التي لك يا الله، نطلب إليك أن تبقي لنا وعلينا حياة أبينا المكرم البطريرك الأنبا تودروس الثاني، وأن تحفظ لنا حياته وتثبته على كرسيه عديدة وأزمنة سالمة هادئة مديدة. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا، نطلب من جهودك ومراحمك العالية أن تبقي لنا وعلينا حياة أبينا الأسقف المكرم الأنبا غبريال. أعطيه حفظا للكهنة، طهارة للشمامسة، قوة للشيوخ، فهما للأطفال، عفة للأبكار، نسكا للرهبان والراهبات، نقاوة للمتزوجين، صونا للنساء. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. وأيضا الضالين.